السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد موجه لجماعة تروازيام بطلب من التلامذة برشا. هبا عملت فيديو على الدينومبرومون برشا تبعوه وطلبوا مني اني نعمل لهم ايتيد دو فونكسيون. راني جبت لكم اكزامبل صغير فونكسيون راسيونيل باش نعملوا له الايتيد دو فونكسيون بتاعها. اول حاجة يا جماعة كيف يقول لي ايتيدي لا فونكسيون فونكسيون جينيرال، تحط في مخك الحاجة الحوايج هذوما يعني باش نكتبوهم أنا تو، معناتها شنو يلزم تكتب كيف يطلب مني اي تي دي اف شنو يلزم نكتب. أول حاجة نعمل الديريفي بتاع الاف، ديريفيها معناتها هذه الأولى. نعمل السيني الديريفي بتاع الاف اللي هي اف بريم، اللي هي اف بريم. بعد نعمل السيني بتاعها معناتها التابلو دي سيني، نعمل التابلو دي سيني دو اف بريم. بون تروازيامون ترسم التابلو نتاعك، تابلو دو فارياسيون، تابلو دو فارياسيون فهمتوني ولا؟ بالطبيعة كي باش تعمل تابلو دو فارياسيون يلزمك تحسب الليميت في البورن نتاع الدومين نتاعك. معناتها عندك الليميت، عندك هاذوما، عندك الليميت وتحسب الديريفي وتشوف السيني دو اف بري معناتها كي تدير فارياسيون نعمل هاذي. وبالطبيعة نشوف الدومين دي ديريفي نتاعي اللي هو تريفيال، انت وحدك باش يطلبوا منك في الاكزرسيس بون تولي تخرجو وحدك الدومين دي ديريفابيليتي نتاع الاف. باهي نبدأ هنا. عطاني fonction rationnelle f de x égale 4 moins x sur 2x moins 1. Tout d'abord, je dois déterminer le domaine de dérivabilité de f. أول حاجة ال f هي fonction rationnelle donc dérivable sur son domaine de définition. أي fonction rationnelle يا جماعة راهي dérivable في الدومين de définition بتاعها، فهمتوني ولا؟ fonction polynôme dérivable sur tout f. باهي نعمل هكا bon df نقول x dans R، x appartient à R tel que يلزم اللوتر 2x moins 1 différent 0. باهي donc نقول f fonction rationnelle donc dérivable sur son domaine de définition معناتها f dérivable sur R privé de n demi. باهي أنا لهنا زربتكم شوي لعل فما مفهمنيش علاش حطيت R privé de n demi. يا جماعة أنا fonction rationnelle dérivable sur son domaine de définition منجمش نقسم على صفر هنا. Dérivable sur son domaine de définition خاطر fonction rationnelle je ne peux pas diviser par 0. 2x moins 1 يلزمها تكون ديفيرون 0 وقتاه معناتها 2x يلزمها تكون ديفيرون 1. اش معناتها 2x ديفيرون 1 معناتها x ديفيرون ان دومي. هايك عبارة هزيت الموان 1 لهنا نجم نعمل نقطتين لا يفوق 2x معناتها x ديفيرون ان دومي دونك f ديريفابل سور r بريفي دو ان دومي. باهي تو باش نعمل الديريفي. بون ديريفي باش نعمل شنيا هي الفونكسيون تاعي سامحوني 4 moins x sur 2x moins 1. 4 moins x sur 2x moins 1 هذه باش نعمل لها الديريفي نتاعها. باهي نعمل لكم بريون لهنا ديريفي دو u sur v اي u بريم v معناتها الديريفي نتاع الفوق فوا اللوطا موان الديريفي نتاع اللوطا v بريم u sur v au carré. هذه الديريفي دون فونكسيون راسيونيل. باهي شوف الفونكسيون اللي عندي أنا إيكال 4 moins x sur 2x moins 1 كلها الديريفي نتاع هادي. باهي معليش نعمل ديريفي دو 4 moins x فوا ديريفي دو 2x moins 1 فهمتوني هذا ال u وهذا ال v moins 2x moins 1 prime fois dérivé de 4 moins x بالطبيعة divisé par v au carré. ال v لهنا هي 2x moins 1 divisé par 2x moins 1 au carré.
واضح. باهي. الديريفي دو 4 موان اكس، ديريفي دو 4 0، ديريفي دو اكس 1 وعندي موان دونك موان 1، دونك هوني باش نحط موان 2 اكس موان 1 موان بون dérivé de 2x c'est 2 fois 4 moins x. Bon, divisé par 2x moins 1 au carré. Égale moins 2x plus 1. 2 fois 4, 8, avec signe moins, toi les moins 8. 2 fois moins 2 fois moins x plus 2x. Bon, تلاحظوا moins 2x ou 2x باش يتنحاو واللوطة quelque chose puissance 2 donc positif أي حاجة قلت اثنين positif. donc هوني باش يبقى لي 1 moins 8 moins 7 sur 2x moins 1 بالطبيعة أو كاري اللي هو نيجاتيف. هكا هو الاف بريم تاعنا نيجاتيف، دونك السيني نتاعها ديجا خرج نيجاتيف، دونك ديكرواسونت. نجي نعمل الطابلو نتاع باهي. ريتو باش نعطيكم استيوس لهنا كان فما واحد الحكاية ذي مش فاهمها نورمالمون يرحمني على الوالد. ريت المشكل في الدومين ديفينيسيون وين؟ نرجع الدومين ديفينيسيون هي في الان دومي. اول حاجه الان دومي مادام مش موجود في الدومين نحط عليه دو بار نحطه في التابلو بتاعي. كانت بريفي دو 1 نحط 1، بريفي دو موان 1 نحط، المهم نحط انا والدومين بالطبيعه. بعد نقول لكم على السياسيات. تبدا عندك فونكسيون راسيونيل مثل ما هيش ديفيني في البوان هادي. اعرف راهي البوان هادي اسامبتوت فيرتيكال عينك مغمض، وهي ما هي ديكرواسونت ديكرواسونت معناتها ما هيش ديفيني فيها، قاعد ما هيش ديفيني فيه فونكسيون راسيونيل ما هيش ديفيني في البوان هادي. تبدا ديكرواسونت عارفها الليميت في هادي راهي مون لانفيني، وهوني معناتها اغوش لانه عارفها هوني راهي بليس لانفيني. هي ما هيش ديفيني فيها معناتها الليميت فيها ها انفيني، وديكرواسونت كي باش تهبط منين ما هيش ديفيني فيها معناتها ما تعطينيش فالور فيني، ما يكون كان بليس لانفيني وهنا هبطت لهنا وما هيش ديفيني في الانديمي باش تجيك موان 5. هي ما هيش ديفيني في الانديمي دونك باش تعطيك موان لانفيني. عينكم غام ذاك البوان ديك راهي اسامبتوت فيرتيكال ديجا. تو كنعملو ليميت اما كان فما سيرتي تفرق جوست راني فاسر الكلام. تبدا فونكسيون راسيونيل ما هيش ديفيني في البوان هادي افرا ليميت فيها انفيني خاطر يجي كلكو شوز على زيرو اللي هو الانفيني. الأكثرية راهو معناتها فما مش ديما الأكثرية. هوني الاف بريم موان لانفيني بليس لانفيني ار اهو كذا ار الكل بريفي دو ان ديمي نحط عليه دو بار. كان جيت نخدم في الزيرو بليس لانفيني، كان جيت نخدم في الدو بليس لانفيني ردوا بالكم هذا ما ناخذهوش. فهمتوني وعلاش قلت لا مش ديما لا الأكثرية البليبار كي تجيك سير ار بريفي انت ولا انت الغالب بالطبيعة اللي يعطيهولك هو في الاكزرسيس. باهي قلنا الاف بريم نيجاتيف هذه الاف دي اكس جيست ملاحظة ما هيش ديفيني في الان دي بي باش نكتب في الدومين كل ار بريفي دو ان دي بي يعرف ما هيش ديفيني في الان دي بي ليميت في الان دي بي راهي موان لانفيني بلس لانفيني. بون ليميت في الموان لانفيني بون هي فونكسيون تاعنا 4 موان اكس sur 2x moins 1 ناكل بلو ديجري. باش نعمل الليميت puisque فونكسيون راسيونيل 4 moins x سامحوني 4 moins x sur 2x moins 1. بون باش ناكل ليميت في الموان لانفيني ناكل بلو ديجري تاكل لهنا 4 ما فيهاش x دونك ناكل موان x sur 2x تاك تاك باش يبقالي الفوق شناهي الليميت في باش تبقالي لنا موان هكا هو الاكس هادي تنحى موان زان هادي عبارة موان زان دومي. الليميت في الانفيني قمرها الليميت في الانفيني عطاني موان زان دومي اللي جت في اليكغيك اللي جت في ليماج اليكغيك دونك يكغيك يقال موان زان دومي اسامبتوت هوريزونتال يكغيك يقال موان زان دومي اسامبتوت هوريزونتال.
asymptote horizontale à la courbe au voisinage de l'infini. فيهم الزوز حتى في البليس لانفيني، يعني باش نحطها في البليس لانفيني باش تعملوا نفس الخدمة، هي راهي ممنوع في الدوبار تعمل شي هكا، ترجعوا تعملوا الليميت في البليس لانفيني، اما نفس الخدمة باش تحط بليس لانفيني نفس الخدمة باش تاكلوا بلو ديجري. admis une asymptote horizontale، سامحوني، admis une asymptote horizontale moins 1,5 سامحني asymptote horizontale à la courbe de C au voisinage باش نرمز لها هكا au voisinage de plus l'infini ou moins l'infini de plus ou moins l'infini. Bon attention هنا limite في n demi lorsque x tend vers n demi plus limite lorsque x tend vers n demi plus de 4 moins x sur 2x moins 1 كيف باش نلقاو plus l'infini puisque هنا باش تلقى عدد على 0 بلس، هذا 1 بلس moins 1 اللي هو 0 بلس. واضح؟ هوني دونك x égale 1 demi asymptote vertical، خاطر كي عملنا ليميت في الان دومي نلقاو لانفيني هو في الاكس، هو في الاكس asymptote vertical على courbe de f. واضح؟ بو بالنسبة للكونستركسيون تاعنا ما فيها حتى شيء هكا ومستقيم. شوفوا الجراف نتاعنا نعرفوا انه x égale n demi asymptote vertical هاكا x égale n demi، نعرف انه y égale moins 1 demi asymptote horizontal هايك moins 1 demi رسمناهم، والفونكسيون تاعنا دي كرواسون هذا اسيمبتوت دونك يجي ماشي من هنا وهكذا. بون باش تقطع لاكس دي زوردوني دونك نشوف الفونكسيون تاعي في الزيرو هي مي 4 موان اكس سير 2 اكس موان 1 هكا ولا نشوفها في الزيرو قداه، هذه زيرو تبقى 4 هذه زيرو تبقى موان 1 4 تصير موان 1 موان 4 دونك في زيرو موان 4 خاطر هيك في الزيرو نشوف ملي تعطي موان 4. وهذا اسيمبتوت فيرتيكال اكس قالت متابعة معاه. هنا نشوفها في وقتاش تولي زيرو خاطر باش تقطع لاكس دي زابسيس في الكات خاطر 4 موان 4 زيرو سي نيمبورت كوا شاطيني زيرو دونك تعدل من هنا كيف دو كرواسون خاطر اكس ايكال ان ديمي اسيمبتوت هابطة معاه هكا. فهمتوني؟ بون الى اللقاء في حصة قادمة. قبل كل شيء تنساوش تعملوا ابوني للشان بتاعنا. اللي عنده يحب يسأل اي حاجة عندي باج اسمها ايتيد مات تكتب هكا ديجا اليوم موجود في آخر الفيديو. ايتيد مات تونس نسميها اللي كنت إتيديان عملها ايتيد مات تونس تخرج لكم الباج بتاعي. متنساوش تعملوا ابوني. ان شاء الله تكونوا فهمتوا. الى اللقاء.